مالك ضربك البرد؟ راكي عارفه دابا هاد الوقيته الجو ديال البرد كيتقلب. لا اله الا الله محمد رسول الله. شحال تعطيني الا عطيتك واحد الحاجه في البلاصه؟ عييت اختي ما نجرب، عييت ما نجرب انا. وانا جبت لك واحد الخير، جربت بزاف د الحوايج. جبت لك واحد الخير وزوين وغتلاحظي التغيير ديك الساعه. بصح قولي بسم الله. بسم الله. انا كنت ثاق فيك صراحه، اي حاجه جبتيها ليا فقط. تفضلي. يا سلام. من شجره الشاي. ديكس ان هذاك غديري منه في الانف ديالك وفي الجبهه ديالك وغتحسي براسك انك فاتك الزكام. ولكن ممكن تجربي وتقولي لنا باش حسيتي. السلام عليكم اختي، بارك الله فيك، عتقتيني الله يعتقك من جهنم. امين امين. صراحه كريم شجره الشاي شي حاجه واعره في ظرف يومين. يا سلام. الحمد لله، هذه شهاده لله. شهاده حق، وانا مستعده انني ان شاء الله نوي ناخذ دائما، وهذه الشركه الرائعه، الشركه العملاقه والجديره بالثقه. فشكرا لك بزاف على هذا المنتوج اللي عطيتيني، وبارك الله فيك. كنصح باي واحد عنده هذا المشكل ديال يعني السعال ولا البرد يجرب هذا. وكنتي قلتي لي تواصلت معك في الواتساب قلتي لي مزيان تا ايكرون، فانا درت ايكرون اللهم بارك، يعني ما شاء الله احسن واقي شمسي. استغنيت على جميع انواع يعني ديال الواقي الشمسي وبديت كنستعملو صراحه. وقلتي لي راه مزيان حتى الشقيقه، وقلتي لي مزيان حتى المشكل اللي كان عندك في الصدر. فالوالده ديالي جرباتو. كنشكرك بزاف على هذا المنتوج الرائع ديال شركه مرحبا. صراحه منتوج جد رائع، وشركه كتستحق اننا نتكلموا عليها بكل ثقه، وتستحق اننا نعملوا عليها التسويق، واننا نديروا عليها الدعايه الشفهيه. فشكرك اختي امينه بزاف بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله ان اي واحد شاف هذا الفيديو يشري هذا المنتج رائع، ويشري منتجات شركه دي اكس ان وما يخافش ان شاء الله.